تاع السريع، وشفنا ضغط كبير من الفريق المحلي، والحمد لله تحقق التعادل. النقطة اللي تحصل عليها سريع او التعادل عادل بالنسبة للمقابله. هي كيما نقولوا، السلام عليكم. المباراة تاع اليوم ماشي سهلة، شفتوا المنافس راه معنا في المرتبة كيما حنايا. حنا الحمد لله بعد التعادل اللي درناه مع مولودية وهران خلانا شوية لازم علينا au moins نديروا نتيجة ايجابيه. الحمد لله حنا جينا نلعبوا 3 points، mais كيما نقولوا نقطة الحمد لله خير من ما كاش، وهذه اللي تخلينا تعطينا الدفع المعنوي باش نزيدوا لقدام، وان شاء الله نكملوا على هذا ال rythme، وان شاء الله حنا نسيو نديروا اللي علينا، والحمد لله كاع les joueurs كاع على بالهم بالمسؤوليه، ونشكروا les supporters اللي جاوا معنا وعاونونا، ونقول لهم يعطيكم الصحه، كملوا هكذا مع الفريق تاعكم، ان شاء الله نحققوا البقاء باكثر سهولة. الحمد لله هي كي نشوفوا الاداء تاع اللاعبين فوق الميدان، الحمد لله يخلينا يعطينا الامل باش نجموا نضمنوا البقاء. شكرا. ان شاء الله لازم كما نقولوا يعاونونا les supporters والادارة تاعي يعاونوها ان شاء الله. الحمد لله même الادارة تفهم les joueurs.